السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نديروا les pâtes بالكريمه. غنديروا الماء هنا يغلى ونديروا فيه شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت، سواء رومية ولا بلديه بحال بحال. نديروا ورقة ديال الرند ونضيفوا les pâtes ديالنا، كل على حسب كل واحد يدير الكمية اللي بغا. انا هنا درت هذا الشكل ديال هاد les ressorts. كاين اللي تيبغي دوك الاخرين دوك المجعبه ولا، المهم هما les pâtes راه فيهم بزاف الانواع، النوع اللي يعجبكم ديروه. انا درت هذا صافي، ودرت هذا دابا تسلق تقريبا واحد 8 ولا 10 ديال الدقائق صافي، ونخليها تسلق. هنايا درت الزيت الرومية كيف قلت لكم، اما رومية او لا بلديه بحال بحال. نخليوها تسلق كي قلت لكم 10 ديال الدقائق. هنايا كنحرك فيها شوية، وقيلا غادي خصني نزيد شي شوية ديال الماء، تيبان ليا الماء قليل، غنضيف عليها شوية ديال الماء، غنزيد شوية صافي. دابا حركتها راه هي هذيك صافي، نخليوها تسلق. في مقلاة غادي نديرو هنا بعدا راه زدتها الماء بارد باش تبقى واقفة ليا صافي، وطفيت عليها وغادي نصفيها. هنايا غادي ندير واحد شوية ديال الزيت بلديه اولا رومية بحال بحال والزبده، وغادي نضيف عليها واحد شوية ديال الملحة. غادي نضيف البصله محكوكه، كاين اللي تيدير البصله مقطعه طريفات صغار مشلضه كي تنقولوا، اولا تحكوها. انا تنحكوها صراحة تعجبني حكوكه. نحكوا البصله وندير واحد جوج ديصات ديال الثومه. هنايا هي البصله محكوكه، وندير نضيف عليها الثومه، نحرك شوية باش ما تلصقش، نحركوها نزيدو عليها الثومه، عاد جوج درصات ديال الثومه هما حكيتهم صافي. نخلطو هنايا هادشي العناصر، نخلطوها مزيان حتى تدبال شوية هذيك البصيله ديالنا. ندير واحد شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار. الملحة ندير بحسب بانه الملحة لا درتها في les pâtes، نديرو القياس ديال الملحة اللي غادي نضيفو صافي. ونحرك هادشي كله ونخليها واحد شوية، نحرك ونخليها دير واحد شوية، ونضيف عليها الطون. الطون على حسب. هنايا قبل ما ندير الطون درت الزعتر واليازير، ممكن ديروا الزعتر بوحدو، ممكن ديروا اليازير بوحدو، كل على حسب الاذواق، كل واحد شنو تيدير، الاذواق تختلف، ولكن باليازير تيجي زوين، المذاق ديال اليازير تيجي زوين صافي. نحركها ونخليها شي شوية هي تولي شوية صفرا هذيك البصيله صافي. وندير الطون، الطون الكمية اللي بغيتو اللي حبيتو. انا هنا عندي واحد جوج حكويكات درتهم، درت الاولاني وما قدنيش ما كفانيش، حيت لقيت راسي les pâtes مكثرتهم بزاف، راه تنفخوا ليا وصفيتهم، لقيتهم زعما تبارك الله تيعطيو نيت. وليت عاود زدت شوية ديال، زدت جوج حكاك ديال الطون. اولا ممكن ديروا نتوما الكفتة، ممكن ديروا la dinde، ممكن ديروا الدجاج، ممكن ديروا القيمرون، اي حاجة، اي حاجة عندك اللي واجد لك في الدار ديريه، ما كاين حتى شي مشكل. هنايا غادي ندير الكريمة. الكريمة انا في الاول درت غير درت القياس، ولكن ملي شفت راسي كثيرة عندي les pâtes نفخوا ليا كثروا، وليت زدت هذاك جوج العلب اللي عندي ديال الكريمة درتهم كاملين صافي. ونخلطو نخليوها واحد شوية، واحد تقريبا واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق، ونعاود نزيد نضيف عليهم هذاك الماء ديال سميتو الماء اللي فصلقت les pâtes، نخلي منه واحد شوية حتى هو تنضيفو هنا. ممكن ديروا اللي ما عندوش الكريمة يزيد في بلاصة الحليب، ممكن ديروا حليب وديروا واحد المعلقة ديال النشا اولا ديال الطحين، حتى هي مزيانه. الا ما كانش الكريمة عوضوها بالحليب، معلقه ديال الطحين. هنا زدت واحد شوية من داك الماء اللي قلت لكم ديال les pâtes، تضيفي منه واحد شوية صافي. وديروا ال fromage. ال fromage حتى هو على حسب اللي عندكم في الدار، اللي موجود في الدار. اما هذا ساندويتش ولا فروماج مثلث ولا مربع، المهم اللي كان اللي واجد في الدار يقضي به الانسان. انا عندي هذا صافي، ونخليه ونحركو ونخليه حتى يذوب مزيان. انا جاتني شي شوية ثقيلة، غادي نزيد شوية الكريمة. كيف قلت لكم راه كثرتها الصراحة، كثرتها تنفخات ليا بزاف، وليت انا درت الكريمة زدتها. وكي قلت لكم ما كانش الكريمة ديروا الحليب، خفوها بالحليب. جاتني انا كثرتها بزاف، بقيت كنكب، انا هزيت ال paquet وبقيت جلست كنكب صافي. هنايا راه زينتها بشوية ديال الزعتر، وهذا هو الشكل النهائي ديالها، ونتمنىها تعجبكم. كتجي لذيذة الكريمة، الكريمة تجي زوينة. ورانا عندي في القناة الا بغيت تشوفوها، راه كاينه عندي في القناة، شوفوها بطريقة اخرى. شكرا لكم.